السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ميسا شانيل. الوغ انايا جي كوموندي واحد الحاجه هنايا من الامازون، وهاد لا شوز لي كومونديتها جو سوي سيغ بلي بزاف مي بارون حابين يسيبوا حل ولادهم بارابور لهاد الحاجه. كاين اللي على بالهم بلي تيكزيستي وكاين اللي ما على بالهمش بلي تيكزيستي، كيما انا ما كنتش حاسبه بلي هاد الحياه تيكزيستي. الو بغيت غير نبارطاجي معكم. هذا انا حبيتها غير بين هكا، ابخي جي نو ما غاديش نفلها كامل حتى كي نبارطاجيها هنا في القناه ديالي، كوم سا نبارطاجي معكم. كاين دي مامون عندهم بوتيتر لو ميم سوسي كو انايا راه عندي دروك. الو كيما راكم تشوفوا هنايا فوالا، هنايا راكم تشوفوا هنايا عندي بليزيور موديل. تصاصا غادي نحل ونفهمكم غايه الغايه. الوغ هنايا عندنا دي نونوس. هاد لي نونوس هادو هنا موجودين هنا لتحت باش نحطهم في راس لو كريون ولا الفوتر يكون هكا رقيق. علاش؟ باش لونفون ديجا كي يشوف نونوس يكون موتيفي باش يكتب. وهنايا هادو لي موديل اون فيت يا دي موديل اي دي زيتاب اوسي. نورمالمون جي تو روسو هنايا. الوغ بسم الله. الوغ هنايا نبدا بهادي اللي راه هنا لداخل. الوغ جو كوا هادي سي ان كادو. هنا كيكون كاين ستيلو صغير، شوفوا كيما راكم تشوفوا هنا كيكون كاين ستيلو صغير فريمون باش هنا نشوف. اوكي بون هذا الاستعمال من بعد نشوفوا كيفاش عامل. الوغ هاودا لا لا هذا شحال وانا نستنى فيه بور لي زونفون بور وليداتي يعبدوا ان فيت لا بوزيسيون تاع يديهم افيك لو كريون ولا لو فوتر كيما ولا ستيلو كيما قلت لكم. j'ai essayé gymnastique des doigts et tout mais ça n'a pas marché. Après j'ai vu هذا يتباع sur internet, j'ai dit pourquoi pas نبارطاجي معكم. alors شوفوا هنايا الحاجه الاولى غادي هنايا تحيو هكذا هذا لو كريون اي لونفون غادي يتحي صبعو هنايا زوج صباعتي هنايا. وهذا اون فيت حنا لو بوت تاعنا باش انا ما نقدش ندخل كامل باسكو صبعي كبير مانيش صغيره. اون فيت سي باش يعملوا اون بوزيسيون مليحه باش يبدا يكتب. كي يعمل زوج صباعو هكا لونفون ويخلي هاد ليسباس صافدير ديجا يتيان بيان لو كريون. وهذا وين يكون؟ هذا ما خاصش يكون هكا ولا هكا ولا. سي بور سا لا بروميير شوز كي يبدا يتعلم كيفاش يعبد الستيلو سيرتو ا بارتير دو 3 ans 4 ans دو بريفيرونس نديرولو هذا اد اكريتور هذا الاول ويتحي هنايا صبعو. ابري غير كي نشوفو بلي il pratique bien هاد لو بوتي تروك تاع السيليكون نمشيو لهذا. نو وي نمشيو لهذا فوالا. نعاود نتحيو هنا لو كريون وي عنده هنايا غير تحي صباعتيه ويكون هنا عنده ديجا الى لابيتود باش يلوي صباعو كومسا ويكتب غايه الغايه. راكم تشوفوا. ابري كي نكملوا مع هذا ونشوفوا اي براتيك ميو كافون نمشيو ونديرو. alors normalement c'est l'autre côté. ah non c'est هذا ce côté pardon. ونديرو لا ميم شوز مي هنايا غادي غير صباعو يكون. شوفوا هنايا كاين هنا لا تراس دايرين هنا دو تراس هنايا باش يقبض لونفون. حنايا لو بوت تاعنا يخلي هاد ليسباس خاطر كان يدير يلصق زوج صباعتيه غادي ستيلو ولا الكريون غادي يزغد. بصح كي يخلي هذا لو بتي اسباس ويقبض يكون ديجا تعلم مع هادو لي دو موديل اللي وريت لكم هذا الاول وهذا ديجا يكون تعلم. الوغ نورمالمون افيك هاد اكريتور فرانشمون انايا حوست بارتو وما صبتش ان موديل كيما هذا. مي هذا جو سوي سيغ غادي نسيه جو سوي سيغ غادي وليداتي غادي يصيبوا راحتهم في الكتابه يوليو. خاطر كاين لونفون تالمون ما يعرفش كيفاش يقبض لو كريون في لا ميتريس كي يروح عند لي فليكول توجور بوتيتر لو بوني ولا تعمل له هنايا ان بوشون باش يقبض ولا توجور لانسيست يدخل للدار باغي في الدار. الوغ في الدار اسمي يدير يولي يكره يكتب سيرتو مع هذا الكونفينمون
حنا نحبوا نقريوهم طون طون حتى يولي يكره يكتب، يكره حاجه يعيطوا لها ستيلو ولا فاتر. شري له كاع لي فاتر سيدي ربي وشري له كاع لي كريون، ما غاديش يكتب. علاش؟ على خاطر لا بوزيسيونمون تاع لو ستيلو ولا لو كريون ولا لو فاتر اللي غادي باش يمانيبيلي يدو ما ياتش توجور يفشل فيها. الوغ هاد البلاستيك اون سيليكون راه يتباع سور انترنت. كما قلت لكم هاد البلاستيك هذا اون سيليكون والله العظيم الا شوفوا ديجا غير كي تشوفوا هكا عرفوا باللي سا باينه بلي لونفون غادي يفرح كي يصيب اون فيت حاجه جديده بور لوي، ويشوف باللي لو كريون الي ابي. فوالا كما قلت لكم لونفون غادي يشوف باللي لو كريون تاعو ولا الفوتر اللي بيان ابيي، وهذا ليكريتور راه باين بلي بيان. شوفوا انا شفت لا ديسكريبسيون تاعو سور انترنت. وهنايا نورمالمون جو سي با كومون سا فا ساكروشي هادو لي بتي نونورس، خاصني نقرا عليهم ونشوف. شوفوا هنايا بعثوا لي ميم فورم دو حوته، غادي نسيهم هنا قدامكم. هنا فورم دو حوته كوم سا باش يكتبوا. شوفوا سي تري بو. هنا قلت لكم سي لا 3 ايتاب، هذه تاع لا 3 ايتاب. الوغ راني صبت هاد البومه كيفاش نتحيوها هنايا باش نعلقوا. اون فيت هنا شوفوا دايرين هنايا مدوره على حساب هنا الصباع كي يدخل هي تدخل هنايا، وكي نتحيو هكا ستيلو لونفون اون فيت يشوف هنا البومه اون فاس ليه. راكم تشوفوا فوالا هنا كاين هاد البومه، كاين جو كرا سي دي بقره ولا. الو هنا عندك كاع لي زانيمو، هنا تانيك سي فري سي لافاج. هنا ان بتي اورس. الو هنا كوم سا شوفوا، ولونفون كي يكون يكتب يكون يشوف النونوخس ديالو. فوالا الوغ نورمالمون راكم فهمتوا الشرح تاعي بارابور هاد لا بتيت فيديو. غادي نسيي معكم كامل الصوالح اللي نشوفهم هنايا بيزار. هذا بوركوا يلي لا، هذا جو كرو سي جوست كوم سا. هذا الوغ هنايا شوفوا هنا لاحظوا بلي كاين واحد كبير وواحد صغير. علاش؟ على خاطر الا كان تاع 7 سنين 8 سنين نورمالمون الا با بوزوان دو سا، نورمالمون الا با بوزوان دو سا. مي لا يكون فريمون كبير بالك تاع 10 سنين ولا باسكو هذا كبير هكا. هنايا نورمالمون جي با كوموندي. استنى نشوف هنا اسكو بارابور لو دوا هنايا سي باغي، سي جوست هادو زوج هادو لي بلو. كي يكون عندك كبير شوفوا هنايا الدعوه كيفاش هنايا اون بول هنايا كوم سا باش يحكم بيان. كي يكون كبير اون فات يكون عنده بالك دي ديفيكولتي سي نورمال. دوك نقرا عليها ونشوف. هنا نورمالمون سي ا بارتير دو 7 8 ans جو كو حتى ل 10 ans باسكو الدعوه هنايا كبيره ماشي يدين تاع 5 سنين 4 سنين. فوالا الوغ نسيت باش نقول لكم هنايا هاد لي اد ا ليكريتور هادو اللي شريتهم انايا سور انترنت ميم كي تقراو عليهم سي بور الغوشي والدرواتيي. سي بور فوالا اللي يكتب بلا droite ولا بلا غوش. فوالا سي بور لي دو. فوالا كيما فهمتكم. الوغ ان شاء الله تكون لا فيديو تاعي تكون فادتكم. اللي يكون عندها كيما قلت لكم ان بروبليم مع ولدها ولا بنتها باش يقبضوا ستيلو ما يعرفوش كيفاش يقبضوه. الوغ قلت لكم لا بروميير فوا خاص يوتيليزيو هذا الموديل باش يحكموا غايه الغايه ويدوروا يديهم. ومن بعد كي يشوفوا لونفون يميتريز بيان نديروا له دوزيام موديل، وكي ميتريز تري بيان نديروا له لو troisième موديل افيك لي نونور. سي نورمال كوم سا او ما يحس براسو باللي راه يكتب بيان وراه يكتب سون لا بريسيون تاع لا مامون ولا تاع لو بابا ولا تاع لا ميتريس ولا تاع لو ماتر. ما راحناش نناقشوا ما راحش يسيفوا عليه و فوالا. وي هنايا نسيت ما قلت لكمش باسكو لونفون لا صدقوني بلي يولي يكره يكتب ويديسيدي ويكولوري وكل شيء باسكو غير لا بوزيسيون تاع ستيلو كيشي يرفدو نوليو نزقيو عليه ونعلموه كلش ونريبيتيو. الوغ يولي يكره وفوالا. حنا لو بيت تاعنا ماشي باش يكره، حنا لو بيت تاعنا باش يتعلم. فوالا الوغ هنايا لا فوتو
باسكو انا جاي با كوموندي هذا، هما زادوه لي هنايا. الوغ هنايا داكور جي كومبري. الوغ ماشي ستيلو صغير، جي كومبري. الوغ هذا هما زادوه لي. الوغ فريمون تاع لا بروميير ايتاب دو شي ايتاب. نستناو هذا ندخلو غاية الغاية، خصني نسيي باش ما نكسروش. نورمالمون هنايا سي بون فوالا. الوغ هنا يدحي جوج صباعو ويدير هكا ويقبض بهادو، شفتو؟ سي تري تري كلاس. والله العظيم هادي ما كومونديتها وهنا زادوها لي. هنايا نزيدوها ميم في هاد لا كولور، شوفوا داروا ميم لي دو كولور باغي كوم سا يا با دو جالو. اسمحوا لي هنا طيحتو. الوغ فوالا سي كوم سا. وهادي لا بتيت بول، هادي جوغ بول، انا جو لي با كوموندي باسكو انا شفت غير هادي كي يكون لونفون تعلم بيان ما يكونش عنده بروبليم تاع اللي يلصق صباعو ولا اللي يحكم. باسكو كاين اللي عنده بروبليم هكا يحكم، كاين اللي يحكم هكا، كاين سا ديبون كيفاش يحكم. الوغ شوفوا هنايا انا غادي نعلم ولادي لي دو ونوري لهم كيفاش لا بوزيسيون يحكموا، على خاطر نورمالمون سي بون جي تروفي الحل لي بروبليم تاعي تاع تو لي جور. توجور عندي دي بروبليم معاهم يحبوش يكتبوا جوست بارابور سا. الوغ كيما وريت لكم هذه داروها لي زياده، كي تكومونديوها نورمالمون غادي يديروها لكم ثاني كنتوما زياده. اي فوالا هذه قلتلكم يحكموا يدحوا هنا جوج صباحهم وهنا الثالث، والاخرين يديروا هكا باش يحكموا بيان ويكتبوا. انا جو با نوري لكم كلشي على خاطر ندخل صباعي باسكو انا يدي كبيره بارابور ان انفون. اي فوالا جيسبر راكم استفدتوا من هاد لا فيديو. زيد سيرتو هنايا يزيفت لكم اون بيتيت بواط كوم سا كي تكملوا كلشي غادي تبلعوه وتحتفظوا به. Je suis très très contente par rapport aide à l'écriture pour les enfants. شوفوا انايا خممت فيكم كاين دي مامون يسوفريو مع وليداتهم كيفاش يقبضوا الستيلو، كيفاش هذا سيرتو مع هاد الكونفينمون نحبوا نديروا معاهم دي ديسان و اي تو، مي هما المساكن ما يعرفوش كيفاش يقبضوا هاد لو كريون. البروبليم سي سا. الوغ نورمالمون راني سبت لكم الحل. الوغ نقول لكم صحه فطوركم، وان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو بارابور هاد البارطاج اللي بارطاجيتو معكم. السلام عليكم.